عدنان درجال للجماهير العراقية: أعاهدكم أمام الله وأمام نفسي أن أعمل بجهد واجتهاد وما أجامل على حساب العراق ولا يستثنيني أي أحد، وأبقى خادم لوطني ولشعبي وللجماهير العراقية. أنا ما شايف سياسي أو غيره، أنا ما لا بالسياسي. اكو واحد يصرح ثاني مرة يطلع ويعاهد يعاهد العراقيين ويعاهد الجماهير، يقول لهم انا يعني ما يستثنينا احد وراح اخدمكم. يعني شلون يحلف بالله، نقول بالعامية، يقول كمان جاي اخدمكم بكل نفسي وبجهدي عايف والكل شيء. يعني اسندوه شباب، اسندوه، اسندوه عدنان درجال، صيروا بظهره ولا حد يطعني مثل باقية الاعلام كل ساعة واحد منزل عليه وما اعرف شنو. ابو حيدر يستاهل، الله شاهد يستاهل، وماكو واحد يجي.